أمغد الأمر حجة واعتمارا. أيها الوافدون، أهلا بأخيار غوال أكرم بهم زوارا. بارك الله فيكم لفتة النبل وفاء، وبارك المشوار. نعم وفدا فيه أساة كبار، جاءنا يلمس الجراح الكبار. ها هنا يلتقي لقاعا جميلا شعراء تفردوا أفكارا. أشرقت في الجولان أنوار فكر يعشق الذوق هذه الأنوار. يا وجوها حللتم عند جزء من بلاد يصارع الأقدار، كرس العمر ثورة وكفاحا وصمودا يعانق الثوار. يقطع اليوم صبحه ومساه في نزاع مع الغزاة جهارا. من نضال حياته لنضال، يتحدى حمر الردى أدوارا. يعبد الأرض بعد رب البرايا من جناها يحيا وفيها يرارا. أرض خير ومستقر كمات شهداء تباركوا إيثارا. معكن العز يفتدى بنفوس لحمات يقدسون الديار. يغرس المثمرات روضا فروضا ويضيء الكهوف غارا فغارا. أرضعته عروبة أمهات مثل ما ترضع العراب النهار. أمه سوريا العبية أجرت في شرايينه دما فوارا، واكبته مدى الحياة خصالا تستحق الإعجاب والإكبار. شاسع الكون ينحني احتراما إذ يحيي أحرارها الأبرار. هكذا يبلغ الميامين مجدا وسموا وقيمة واعتبارا. راسخ في الجولان شاب عبي عربي يقاوم استعمارا. لا يبالي مهما الغياهب غالت في دجاها ولا يهاب حصارا. قاوم الظلم في قرار طواغيت فكان المقاوم الجبار. وأقام الإضراب أقوى وأبرى من نشوب الوغى وضا واستعارا. هو راعي المكارم الغر يرعاها اعتيادا وينتقيها اختيارا. طيب الأصغرين قلبا وقولا ونظير الشهاب نورا ونارا. يمحض الود للعروبة جمعا ويخف الغضب فرض شهرا. وشكرا.